السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنخدموا ليكزارسيس 12 تاع موديناميشن ام سي اس 4. هذا هو ليكزارسيس ديالنا. قال لك لا tension de vapeur de l'anhydride sulfureux solide en fonction de la température donnée par la relation et c'est de l'anhydride sulfureux liquide par la relation. قال لك calculer la température et la pression de point triple de l'anhydride sulfureux. هاد ليكواسيون الاولى والثانيه ديال الفابور، غير هاد الاولى ديال السوليد الغاز، اما الثانيه من ليكيد الغاز. السؤال قال لك calculer la température et la pression de point triple de l'anhydride sulfureux. بغينا لا بريسيون او لا تمبيراتور. البوان تريبل هي النقطه اللي كيكون فيها الليكيد والسوليد والغاز. غادي نبدا باول حاجه نجبد لا تمبيراتور ديال البوان تريبل. غندير ليكواسيون الاولى كتساوي ليكواسيون الثانيه، وغادي نجبد هاد لا تمبيراتور اللي سميتها تي ايطوال اللي هي لا تمبيراتور ديال البوان تريبل. غتلقاوها كتساوي 196 كلفين. الا بغيتو تحولوها دوغري سلسيوس غتنقصوا 273 تعطيكم ناقص 77 دوغري سلسيوس. دابا غادي نجبد لا بريسيون ديال البوان تريبل. سوا خدمتو بليكواسيون الاولى غتعوضوا هاد لا تمبيراتور 196 ديال البوان تريبل اللي جبدنا دابا، ولا تخدم بليكواسيون الثانيه تعوض هاد تي 196 وتجبدوا لا بريسيون. دونك انا خديت ليكواسيون الاولى عوضت تي ب 196 وجبت لا بريسيون. عندي اللوك ندخل 10 على بيسونس اللوك باش نحيد اللوك، و الطرف هذا اللي على اليمين غندير 10 على بيسونس هادشي. غتخرج لي هاد لا بريسيون كتساوي 11.08 ملم ميركور. هنا الوحدات خاصنا نتابعوا ليهم. هاد لا بريسيون عطاونينا بالمليمتر ميركور. الميركور هو الزئبق. الا بغيتو تحولوا الاتموسفير كنقسموا هاد 11.08 على 760 كتعطيكم 0.0457. بغيتو تحولوها لباسكال كتضربوها 0.0457 في 1.013 في 10 أس 5 غادي تخرج لكم هاد لا بريسيون ديال بوان تريبل كتساوي 1476 باسكال. السؤال الثاني déterminer les chaleurs latentes molaires de vaporisation, de fusion et de sublimation en voisinage de point triple avec les hypothèses suivantes. Vapeur assimilable à un gaz parfait, volume massique de la vapeur très grand devant sont des liquides et des solides. Donc خاصنا نحددوا les chaleurs latentes ديال الفوزيون ديال السوبليماسيون وديال الفابوريزاسيون. وديما الفوليوم ديال الغاز كيكون كبر من الفوليوم ديال الليكيد وديال السوليد. وإلا كان عندنا الفابور راه عندنا غاز بارفي. غادي نبداو باول حاجه غادي نديتيرمينيو لا شالور لاتون دو فابوريزاسيون، يعني من ليكيد الغاز. من ليكيد الغاز دونك خاصنا ناخذوا ليكواسيون الثانيه حيت هي اللي كتمشي لنا من ليكيد الغاز. وكذلك غنحتاج الفورمي دو كلابيرون باش نحدوا هاد لا شالور لاتون دو فابوريزاسيون، وغادي نوريكم الديمونستراسيون ديالها دابا. دونك من ليكيد الغاز عندنا الفابور، يعني اللي درنا دي دو اي ديال الغاز كيساوي الفوليوم ديال الغاز دي دو بي موان اس ديال الغاز دي دو تي، وكذلك دي دو اي ديال الليكيد كيساوي الفوليوم ديال الليكيد دي دو بي موان اس ديال الليكيد دي دو تي. اليكيليبر دي دو اي ديال الغاز كتساوي دي دو اي ديال الليكيد. غنشد هاد الفوليوم ديال الليكيد دي دو بي غنجيب هاد الطرف على اليسار، ونشد هاد ناقص لي زانتروبي مولير ديال الغاز دي دو تي نجيبها لهاد الطرف ونعمل بدي دو بي عامل الفوليوم ديال الغاز موان الفوليوم ديال الليكيد كتساوي دي دو تي اس ديال الغاز موان اس ديال الليكيد، وندير دي دو بي سير دي دو تي اللي كتساوي ليا دلتا اس ديال الفابور سير دي دو في ديال الفابور. هاد دي دو في ديال الفابور كتساوي الفوليوم ديال الغاز موان الفوليوم ديال الليكيد. عطاونا بان الفوليوم ديال الغاز كيكون سوبيريور من الفوليوم ديال الليكيد، يعني هاد الفوليوم ديال الليكيد كيكون نيغليجابل. دونك دي دو بي سير دي دو تي كتساوي دلتا اس ديال الفابوريزاسيون سير لو فوليوم ديال الغاز. فاش كيكون عندنا الفابور دونك راه عندنا غاز بارفي. كنابليكيو لا لوا دو غاز بارفي اللي كيقول بي فوا في ايكال ان ار تي بور ان مول. دونك لو فوليوم كيساوي ار تي سير بي، ولا عاودنا في الفوليوم ديال الغاز غنحصلوا على دي دو بي سير دي دو تي كتساوي لا بريسيون فوا لا شالور لاتون دو فابوريزاسيون سور ار تي كاري. دونك هاد دلتا اس دو فابوريزاسيون راه كتساوي لا شالور لاتون دو فابوريزاسيون سور تي. دونك ندخل الانتيغرال في هاد الطرف وندخل الانتيغرال في هاد الطرف. الانتيغرال ديال دي دو بي سير بي هو ال ان دو بي، والانتيغرال ديال 1 سور تي كاري دي دو تي هو موان 1 سور تي. دونك غتعطيكم ان دو بي كتساوي ناقص لا شالور لاتون دو فابوريزاسيون سور ار فوا 1 سور تي بليس واحد الكونستانت. دونك الا لاحظتوا معايا ليكواسيون الاولى عندنا باللوغ وليكواسيون الثانيه فورمي دو كلابيرون عندنا بالال ان. دونك هذه غولاسيون انتر ال ان دو اكس اي لوغ دو اكس. الا درنا ال ان دو اكس سيغ لوغ دو اكس وعطينا هاد الاكس 10، دونك ال ان دو 10 سيغ لوغ دو 10. دونك اللوغ ديال 10 هو 1. دونك الا خرجنا ال ان دو اكس غيساوي لينا ال ان ديال 10 مضروب في اللوغ ديال اكس. دونك لقينا ال ان دو اكس كيساوي ال ان دو 10 لوغ دو اكس. حنا عندنا ال ان دو بي دونك كيساوي ليا هو ال ان ديال 10
اللوغ ديال بي، ونخرج هذاك اللوغ دو بي اللي غيساوي لي 1 سيغ الين دو 10 عامل ناقص لا شارلاتون دو فابوريزاسيون سيغ ار 1 سيغ تي بليس واحد لا كونستانت، وندير ليكواسيون الاولى كتساوي ليكواسيون الثانيه. هذه هي ليكواسيون الاولى، وليكواسيون الثانيه هي هذه. غير هنا عندي الالين رجعتها باللوغ، وديجا لقينا بان الين دو اكس كيساوي الين دو 10 لوغ دو اكس. دونك هنا غتبقى لي واحد لا كونستانت. هاد لا كونستانت هادي شنو كتساوي؟ كتساوي 8.386، وغتختزل لي واحد تي مع واحد تي هنايا، وغنضرب هنا الفوق في الين دو 10 ونضرب هنا الفوق في الين دو 10 باش هاد الين دو 10 اللي عندي على اليسار تمشي مع واحد الين دو 10 اللي غنضرب الفوق، و الين دو 10 مضروبه في ناقص 1425.7 هي ناقص 3282.795. دونك واحد ناقص غتمشي مع عاوتاني واحد ناقص كاين هنا، وغتبقى ليا لا شارغ لاتون دو فابوريزاسيون سور ار كتساوي 3282.795. دونك الا خرجنا هاد لا شارغ لاتون دو فابوريزاسيون كتساوي 3282.795 مضروبه في هاد ار اللي كتساوي 8.314. دونك غتلقاو هاد لا شارغ لاتون دو فابوريزاسيون كتساوي 27.3 كيلو جول باغ مول. دابا غنحدو لا شارغ لاتونت دو سوبليماسيون نفس الطريقه، غير غناخدو ليكواسيون الاولى، غناخدو ليكواسيون الاولى حيت من السوليد غاز عندنا السوبليماسيون، وكنعرفوا الفورمي دوك لابيرون اللي هي هذه، والالين دو بي راه كيساوي ليا الين دو 10 لوغ دو بي. دونك هذه درنا لها لا ديمونستراسيون ديالها. دونك انا حولت المره الثانيه اللوغ الالين. دونك اللوغ ديال بي كيساوي الين دو بي سيغ الين دو 10، وخرج هاد الين دو بي اللي كتساوي الين دو 10 عامل ناقص 1871.2 سيغ تي زائد 10.5916. ودرت ليكواسيون الاولى كتساوي ليكواسيون الثانيه، غادي تخرج لكم موان لا شارغ لاتون دو سوبليماسيون سور ار كتساوي ناقص 4308.100. دونك الموان غتمشي مع الموان غتبقى لينا لا شارغ لاتون دو سوبليماسيون كتساوي 4308.6 في ار كتساوي 8.314. دونك غادي تخرج لكم في الاخير لا شارغ لاتون دو سوبليماسيون كتساوي 35828.7 جول باغ مول. بقات لينا لا شارغ لاتون ديال الفوزيون. كنعرفوا بان لا سوم ديال لي شارغ لاتون في السيكل كيساوي 0. من السوليد ليكيد عندنا الفوزيون، من ليكيد الغاز عندنا الفابور، ومن السوليد الغاز عندنا السوبليماسيون. يعني لا شارغ لاتون ديال الفوزيون بليس لا شارغ لاتون ديال الفابوريزاسيون موا لا شارغ لاتون ديال السوبليماسيون. دونك لان هنا السام متعاكس، دونك هادشي كيساوي 0. الا خرجنا لا شارغ لاتون دو فوزيون كتساوي لا شارغ لاتون ديال السوبليماسيون موا لا شارغ لاتون ديال الفابوريزاسيون. الا عوضتو اي حاجه بالقيمه ديالها غتلقاو لا شارغ لاتون ديال الفوزيون كتساوي 8.524 جول باغ مول.